الكاميرات ترصد زيدان في المركز التجاري كوردن سيتي في الشراقة. عائلة زيدان تبحث عن منزل في ولاية البليدة. زيدان يشترط أن يكون المنزل بموقع حوش الريح لتوفره على كل المرافق. الفيدرالية تتفاوض مع شبيه زيدان، سيقدمه كمدرب وزيدان النائب مدرب. سيستقيل نائب زيدان ثم يصبح زيدان هو المدرب. تصريحات حصرية وردتنا في الحين من زيدان ليت في ميكرو أمين كرطوز. السلام عليكم, bonjour les Algériens. Je suis sosie de Zinedine Zidane. اليوم نقول لكم باللي راح نكون في العارضة الفنية لتدريب المنتخب الوطني الجزائري. أنا في استعداد تام والاتصالات متواصلة باش نكون مدرب الفريق الوطني و انتظروني قريبا. Merci, Zinedine Zidane, voilà.